خويا هاد السيدة هادي ما كيقولوا الله اعلم كي الطليق ديالها ذبحها من الودن حتى الودن وضاربها لكرشها. هادشي خويا اللي نقدر نقول لكم. السلطات ديال المحمدية دارت خدمتها. دريه زوينة خدامه في درب مكناس، واحد دريه فاش كان دريه زوينة، دريه خدامه على والديها، دريه الله يعمر لها الدار، تكرفص عليها ديال بصح وعذبها. تي راه بحال كتذبح بحولي، راه بحال كيذبح بحولي. راه اليوم هاد المراة غدا نقدر نكون انا، غدا تقدر تكون انت، بعد غدا يكون واحد اخر. الاعدام خاصو يطبق في المغرب، واخا نقولوا ما عرفت شنو تكون دايرة عليه. كاين المخزن في البلاد، ما تفاهمتوش، كاينه المحكمة باش تقتلها وتذبحها. لا خويا.